السلام عليكم شباب، بفيديو جديد. طبعا اليوم محمد عنده طلبية راح يروح يجيبها. يلا شباب بينا، خلينا نروح نجيب الطلبيه وياكم، بس احنا بالطريق طبعا. ما شاء الله شباب الاجواء، بس راح نطلع قبل على الطلبيه. ايوه الموضوع صاير سريع ما شاء الله. ما شاء الله طلع ما طلع بنزين. تجيك رسالة فوق هسه شغوة عبد بالنزاهة قوي. شباب طبعا محمد ما طال صار بطيء، بالجودة يمشي 32. شباب بالنزلة يصير 40. هسه قد إيه يمشي هسه؟ العد قد إيه يمشي؟ ما طلع هو كثير مش مشكلة. شباب وصلت على الطلبية جوا الجسر يصير مكانها. شباب هاي الطلبية هسه اجي. طبعا شباب محمد عايفني ورايح هناك يم المي دا يشرب، خلي اروح اشوفه. شباب والله رايح بعيد، بس دا اركض. تعال محمد. شباب مي ثلج ما شاء الله. شباب خلي اشرب مي. هذا المي كان قوي. شباب هذا مي بارد. محمد هذا الكتاب جبته، تعال افتحه. والله كتاب يعلمنا الانجليزي شباب. شباب تعلم اللغة الإنجليزية. طبعا شباب سعره 12,000. شباب هذا هو الكتاب. شباب. شباب شباب مبين حلو. شباب 12,000 ويا التوصيل حصلكم. شوفوا وش عرضه. شباب شوفوا كم صفحة محمد. تعلم اللغة الإنجليزية شباب. وهسه شباب طبعا راح نروح على البيت، انتظرونا. شباب هسه اصعد. راح اصعد بدال محمد. مثل ما شافوا شباب صح نطلع بالمطار. يلا بينا شباب. شوفوا شباب هنا حلو نظيف حلو ما شاء الله. هسه راح نطلع. مش حاطين هيك من جوا، يعني نزل ايدك من جوا. طشع على صدرك. شباب راح اروح اعطيه الفلوس طب التوصيل. رحت اعطيته الفلوس وهسه حشغل الموتور. بس الشباب راح اروح اجيب تمر بعد. شباب هسه يسوق، بس راح نطلع ان شاء الله. الاجواء كلش حلوة. شباب هسه راح اجيب التمر مثل ما تشاهدون. طبعا شباب استوينا رحنا على محطة الوقود وعطينا بنزين وطفى الموتور ما اشتغل، طلع مخنوق. فتح محمد ضبطه كل شيء سوى له ورجع اشتغل الحمد لله. اهل القيادة يجلبون هذا لوفته صحيحة. والعلوة يوم العلوة سمعت؟ يا والله. ورانا نظيف. شباب هسه انا مشغل عدد السرعة ويا الكاميرا، ومحمد يمشي تقريبا كان يمشي 30 كيلو بالساعة. هسه راح اجيب تمر، يلا بينا شباب. شباب هاي مال العلوه ما شاء الله كل شيء يبيعون بيها. طبعا ذاك اليوم صورت لكم بيها. شباب هذا التمر راح اخذ منه نص كيلو مثل ما تشوفون. الشباب راح ابدا اخذ تمر مثل ما تشوفون. التمر اكثر شباب. طبعا شباب هذا اخذت التمر. شباب محمد يوزن ما شاء الله يد. ايش قد تتوقعون الوزن؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. هذا وزن ايش تمر محمد؟ وش الكاميرا صورني؟ ايش قد تتوقعون وزني؟ هذا شباب. بس شباب راح نطلع ان شاء الله هذا التمر. شباب هذا الكتاب مال التعلم، شيله محمد وقع، حطه بداخل الصندوق. بس شباب راح ننطلق وياكم، يلا بينا شباب. طبعا شباب حبيت اصور لكم فيديو بسيط وبعدنا مستمرين وياكم، بس راح نطلع وياكم يلا بينا. وين؟ تعجل صورة. هذا حيل. شباب هناك في الجيم ان شاء الله اصور وياكم بعد المرات. خلاص احنا الرجال ما شاء الله حلوات. عندي سرعتي بالنزله شاغل العداد من هسه. شغله. شباب هسه محمد مشغل عداد السرعة ودا يمشي، انا شغلت يلا بالتليفون. هسه 27. راح اطخ محمد عبرت 30. السرع. لا تقريبا ما وصلت 30 بس من عنده. شباب هسه محمد راح يوصل 30 سرعة. هاي نزله شباب. 33 تقريبا وصلنا. والله الموبايل ما يعد. مرة داس. ها؟ قد قاعد نمشي. مفتوح التطبيق، بعدين نشوف السرعة شباب. ترى تمرات هاي تمرات طيبان مالتهم. شوفوا شباب، البارحة صار جو تراب، واليوم الجو صفا سبحان الله، ولا ما صارت تراب شباب، الجو صفا. شباب الاجواء. انت ما سوي لي مكان، خلاص سوي لي مكان. هذا الكتاب مثل ما تشاهدوه محمد جابه طبعا للبيت. شباب اول صفحة نفتح هنا شباب، هاي شباب. اول صفحة علمك الاحرف. هاي A B C D E F G. راح محمد على الجمل. اطلع اطلع قبل على الجمل شباب. من شباب من هو. اطلع قبل. هاي كلماتكم يا شباب محمد يحفظهن. بابا ايش مكتوب هنا؟ طبعا شباب مثل ما شاهدتوا هذا هو الكتاب. طبعا محمد شو تقول بنهاية الفيديو؟ شباب من تشارك خلينا ناكل تمر ونعمل الكتاب. شباب طبعا هذا مو لمحمد الكتاب وما يقرا اظن به. طبعا شباب محمد راح ياكل تمر. ولا شباب. شباب شوفوا هاي التمرة. هاي التمر. شو تقول محمد بنهاية الفيديو؟ ما في لكم شباب، تعالوا انا تمر شباب، و bye bye شباب.